نسجد للأب والابن والروح القدس. السلام للكنيسة بيت الملائكة. السلام للعذراء التي وردت مخلصنا. السلام لغبرية الذي بشرها. السلام لميخائيل رئيس الملائكة. السلام للأربعة والعشرين قسيسا. السلام للشاروبيم. السلام للسرافيم. السلام لجميع الطغمات السمائية. السلام ليوحنا الصابك العظيم. السلام للاثنين عشر رسولا. السلام لأبينا مرقس الإنجيلي مبدد الأوساط. السلام لاستيفانوس أول الشهداء. السلام لماري جرجس كوكب الصبح. السلام لجميع صفوف الشهداء. السلام لبنطونيوس والثلاثة مقارا. السلام لجميع صفوف لباس الصليب. السلام لجميع القديسين الذين أرضوا الرب بصلواتهم. أيها المسيح مالك نصنع معنا رحمة في ملكوتا. أيها النور الحقيقي الذي يضيء لكل إنسان آتي إلى العالم. أتيت إلى العالم للبشر وكل الخليقة تهللت بمجيئة. خلصني آدم من الغواية وعطقت حواء من طلقات الموت. أعطيتنا روح البنوة نسبحك ونباركك مع ملائكتك. عندما يدخل وقت باكر إلينا أيها المسيح إلهنا النور الحقيقي، فلتشرك فينا حواس النور ولتغطينا ظلمات الآلام، لكي نسبحك عقليا مع داود صارخين نحو القائلين. سبق أن بلغت عيني وقت السحر لأتلو جمع أقوالا. اسمع صوتنا تعظم رحمتك ونجنا أيها الرب إلهنا حسب رافتك. يا الله المتم صانع الخيرات مدبر مختاري حسنا. المدبر القوي للملتجئين إليه المتشوق لخلاص ونجاة كل أحد. صلاحك هيات لنا الليل أنعم لنا بهذا اليوم ونحن بغير خطية. لنستحق أن نرفع أيدينا إليك أمامك بغير غضب ولا فكر راضي. في هذا الصحار سهل طرقنا الداخلية والخارجية بسترك المفرغ. لننطق بعدلك كل يوم ونوم
خلصنا رقدنا وقمنا لأننا توكلنا عليه. هما هو الحسن وما هو الحلو إلا اتفاق إخوة ساكنين معا متفقين بمحبة حقيقية إنجيلية كمثل الرسول مثل اتباع على رأس المسيح النازل على اللحية إلى أسفل الرجلين يمسح كل يوم الشيوخ والصبيان والفتيان والخدام هؤلاء الذين ألفهم الروح القدس معا مثلك صار مسبحين الله كل حين بمزامير وتسبح وترنم روحيا النهار والليل بقلب لا يفطر. أنت يا أم النور يا والدة الإله المكرمة حملت الكلمة غير المحوى من بعد انولدتي بقيت عذراء نعظمك بتسبح وبركة لأنه براتاته ومسرات بي والروح القدس أتى وخلصنا ونحن أيضا نطلب أن نفوز برحمة بشفاعتك عند محب البشر البخور المختار الذي لبتولياتك صعد إلى كرسي الآب أفضل من بخور الشاروبيم والسرافيم يا مريم العذراء السلام للسماء الجديدة التي صنعها الآب وجعلها موضع راحة لابنه الحبيب السلام للكرسي الملوكي الذي للمحمول على الشاروبي السلام لشفيعات نفوسنا أنت بالحقيقة فخر جنسنا اشفعي فينا يا ممتلئ نعمات لدى مخلصنا ربنا يسوع المسيح لكي يثبتنا في الإيمان المستقيم وينعم لنا بمغفرة خطايانا بشفاعة والدة الإله القديسة مريم يا رب نعم لنا بمغفرة خطايانا ألوف ألوف وربوات ربوات رؤساء ملائكة وملائكة مقدسين وقف أمام كرسي ضابط الكون صارخين قائلين قدوس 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 بالحقيقة المجد والكرامة يلقاني بالثالوث بشفاعة جمع صفوف الملائكة يا رب نعم لنا بمغفرة خطايانا آباؤنا الرسل قد بشروا في الأمم بإنجيل ربنا يسوع المسيح خرجت أصواتهم إلى الأرض كلها وبلغ كلامهم إلى أقطار المسكونات
صلوات سادات الآباء الرسل. يا رب نعم لنا بمغفرة خطايانا، أكلم غير مطمح إلا كعنها الرب. عالج مع صفوف الشهداء، أنقذهم وخلصهم، أنهم التجأوا إليه وعيدوا معه في ملكوته. بصلوات جامع صفوف الشهداء، يا رب نعم لنا بمغفرة خطايانا. قديسوك يباركونك وينطقون بمجد ملكوتك. ملكوتك يا إلهي ملكوتنا أبدي، وربوبيتك إلى كل الأجيال. بصلوات كفت ما صف لبس الصليب والأبرار والصديقين، يا رب نعم لنا. إليا النبي المتعفف وأيضا آل شعت المختار، المبشر العظيم في كرة مسمر، مرس الرسول مدبر الأول. أنت يا أم الله يا مريم العذراء، اطلبي منه عنا ليرحم جنسنا. البطريرك العظيم أبونا أنبساويروس الذي أنار تعليمه المقدس عقلنا، أبونا المعترف أنبديوس كوروس، حارب عن الإيمان ضد الهراطقة، وكل أبانا الذين أرضوا الرب بركتهم المقدسة تكن لنا حارسا. بصلواتهم انعم لنا يا الله بمغفرة خطايانا، واعطينا سلاما. ورحمك يا إلهي غير محصى وكثيرة جدا يا رافة، قطرات المطر محصى عندك جمعها، ورمل البحر كائن أمام عيني. فكم بالحري خطايا نفسي، هذه الظاهرة أمامك يا ربي. الخطايا التي صنعتها يا ربي لا تذكرها ولا تحسب آثامي. من العشر اخترت والزنيا خلصت، والسليمين يا سيد ذكرت، وانا ايضا الخاطي يا سيدي، علمني ان اصنع توبة، لانك لا تشاء موت الخاطي مثل ان يرجع وتحيا نفسه. ردنا يا الله إلى خلاصك، وعاملنا كصلاحا، لأنك أنت صالح ورحوم، فلتدركنا رافتك سريعا. ترأف علينا كلنا أيها الرب الإله، مخلصنا ورحمنا فاعزم رحمتك. هؤلاء أذكرهم يا سيدنا المسيح، انفر
رصدنا صريخا قائلا سلامي أنا أعطيكم سلام أبي أنا أترك معكم يا ملك السلام أعطينا سلامك كرر لنا سلامك واغفر لنا خطايانا فرق أعداء الكنيسة وحصنا فلا تتزعزع إلى الأبد عمانوئيل لنا في وسطنا الآن بمجد أبيه والروح القدس يباركنا كلنا ويطهر قلوبنا ويشفي أمراض نفوسنا وأجسادنا نسجد لك أيها المسيح مع أبيك الصالح والروح القدس لأنك تيت وخلصتنا أشتم بخريستوس بكيوت أغاصوس بابن المسواب جي أكيئك صوتي أمه للرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطى لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في ناموس الرب إرادته يلهجوا نهارا وليلا فيكون كالشجرة المغروسة على مجاري المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع صدقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى ارتجت الأمم وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتآمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحه قائلين لنقطع أغلالهما ولنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحك بهم والرب يستهزئ بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبرجزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على صهيون جبلي قدسي لأكرز
بأمر الرام. الرب قال لي: أنت ابني وأنا اليوم ولدتك، اسألني فأعطيك الأمم ميراثك وسلطانك في أقطار الأرض لترعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تسحقهم. فالآن أيها الملوك افهموا تأدبوا يا جميع قضاة الأرض، اعبدوا الرب بخشية وهللوا له برعدة، الزموا الأدب لئلا يغضب الرب فتضلوا عن طريق الحق. عندما يتقض غضبي بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه. الذين يحزنونني كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله. أنت يا رب أنت ناصري مجدي ورافع رأسي، بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبل قدسه. أنا اتقعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري، فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا، أسنان الخطى سحقتها للرب، الخلاص على شعبه بركته. في الشدة فرقت عني، ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تسقلوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ أعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجبا، الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم، اندموا عليه في مضاجعكم، اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. جاء
كثيرون يقولون من يرينا الخيرات قد أضاء علينا نور وجهك يا رب أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم فبالسلام أضطجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. أنصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي وبالغداة أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الاسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف ناموسا أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعلي الاسم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغاش يرزي له الرام. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافتك. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي سهل أمامي طريقك لأن ليس في أفواههم صدق باطل هو قلبهم حنجرتهم قبر مفتوح وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم وككثرة نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب. وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد يسرنا وتحل فيهم ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت بركت الصديق يا رب كما بترس المسرة كللتنا. ولا تؤدبني بسخطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي
قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا، وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكرك ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي وعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الاسم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا. اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظام جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحان من أجل أعدائك، لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال أصابعك، القمر والنجوم أنت أسستها، من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمالي يديك أقمته، كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها. هللويا. خلصني يا رب فإن البار قد فنى، وقد قلت الأمانة من بني البشر، تكلم كل واحد مع قريبي بالأباطيل، شفاه غش في قلوبهم
وبقلوبهم تخاطبوا، يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشاة، واللسان الناطق بالعزائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم، يقول الرب، أصنع الخلاص علانية، كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض، قد صفيات سبعة أضعاف، وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل وإلى الظهر. المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك، أكثرت أعمار بني البشر. تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المنشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنير عيني لئلا أنام نوم الموت، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون، إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت، يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب، من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدس؟ السالك بالعيب في الطريق، الفاعل البر والمتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا، ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرزول أمامه، ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به، ولا يعطي فضته بالربا، ولا يقبل الرشوة على الأبرياء،
الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائب لقديسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته. كسرات أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر. لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب ونصيب ميراثي وكاسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي. حبال مساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن ميراثي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتايا. تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء. لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك. البهجة في يمينك إلى الانقضاء. السماوات تحدث بمجد الله، والفلك يخبر بعمال يديه. يوم إلى يوم يبدي قولا، وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام لا تسمعوا أصواتهم. في كل الأرض خرج منطقهم، وإلى أقصى مسكونة بلغت أقوالهم. جعل في الشمس مظلته، وهي مثل العريس الخارج من خدره. يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه. من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال.
فرائض الرب مستقيما. تفرح القلب وصية الرب مضيئة نير العينين عن بعد، خشية الرب